دي ناس كاتبه وبتقول لبعضها ده السيسي هرب عشان 23 نوفمبر، هرب السيسي هرب بره البلاد، اللي هو بيقابل رئيس وزراء ايطاليا وبابا الفاتيكان ورئيس الفرنسي واللي هو جاي بكره. فيبقى طب تقول له ايه؟ تقول لي للهبل اللي بيقول كده، وتقول ايه للاهبل ابن الاهبل اللي بيصدق كده؟ تقول له ايه؟ ده شوف ايه؟ يعني انت برضه خلينا نتامل كده. بتكلم اخواني وبتكلم اللي بيصدقوا الاخوان، انت زعلان من يعني فعلا انت عايز تقنع ايه؟ واحد رايه انه السيسي اتقتل ومات من زمان، واحد ده واحد تاني ومصدق الكلام ده، ده كان ايه المفروض ايه؟ بتعامله ازاي؟ هتقنعه بايه؟ ده هبل، ده غبي، ده مريض نفسيا، ده بيشوف ضلالات. هتقول له ايه؟ انت المفروض تعالجه، والعلاج ده لناس متخصصه، انت مش شغال دكتور.